لكم فيديو جديد من قناة يوسف اسطورة جيمر. حط لايك واشتراك اسطورتي، يلا let's go. قبل ما نبدا في شيء صاير في لعبة روس map البيوت، حرفيا ولا شخص قادر يكتب، ما ندري شنو صار في map البيوت. اتمنى تقولوا شنو صاير في map البيوت. ها تعال عند المكان اللي نكتب فيه، حرفيا مو قادر اكتب، حرفيا مو اي شخص ما يقدر يكتب، بس ما ادري كيف. صح لما بنكتب الله صح في فكرة نقدر نكتب، بدل ما نكتب من هنا نجيب شيء لوحة ونكتب فيها. يعني مثلا نجيب ذي اللوحة، حلو، نجيب اللوحة ذي، وين اللوحة؟ لوحة، نبي لوحة. شو السالفة ما بالبيوت؟ ايوه نجيب هذه اللوحة، حلو، ايه، ونكتب هنا بس. ايوه هنا نقدر نكتب، يعني مثلا نبي نكتب اسم قناتي، مثلا نكتب يوسف اسطورة قيمة مثلا، يعني نكتب الحقيقي بس. حلو، بعدين يطلع مكتوب يوسف، خلنا اجرا ايش مكتوب، يوسف اسطورة، يوسف اسطورة قيمر 65 الحقيقي، لا يعني مش اسم قناتي الحقيقي. حلو، اسم قناتي يوسف اسطورة قيمر، حلو، اسم قناتي في اليوتيوب. وتابعوني على التيك توك، ان غيرت اسم حسابي في التيك توك وغيرته، وللاسف الحين ما ندري شنو صاير في map البيوت. map البيوت صاير خطيرة، يعني لا تنسى اللايك والاشتراك. اتمنى توري الفيديو لاصحابكم، لا تنسى اللايك والاشتراك. مع السلامة، مع السلامة، واللي مش مشترك بالقناة يشترك عشان يشوف.